ما شاء الله تبارك الله. سيول وادي جديد اليوم الاثنين 14 رمضان. خميس حرب اليوم 26 ابريل. ما شاء الله تبارك الله. اللهم اجعل امطار خير وبركه يا رب. شوف عجيب، شيء عجيب يا جماعة الخير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. خمسة وعشرين كيلو اليوم الأحد 13 رمضان. طار غزيرة مع رياح هابطة. ما شاء الله تبارك الله. طار الطائف اليوم الاثنين 14 رمضان. ما شاء الله تبارك الله. سيول وادي مسرة. ما شاء الله تبارك الله.
شوف كيف، لا اله، سيول لا زال الهطول مستمر. يا ربي ترحمنا برحمتك يا رب. خش يمين.